في لي فيديو اللي دازو شفنا مجموعه ديال لي انستركسيون اللي اساسيين وكنخدموا بهم في جميع لي الغوريثم بحال لي انستركسيون ديال لا ليكتور لي انستركسيون ديال ليكريتور لي انستركسيون ديال لافيكتاسيون لي انستركسيون دو لا ديكلاراسيون. في هاد لا فيديو ولي فيديو اللي جايين غنشوفوا انواع جديده ديال لي انستركسيون اللي كنخدموا بهم في مجموعه ديال الحالات اللي كيكونوا قدامنا فاش كنبغوا نقادوا واحد الالغوريثم اولا كنقادوا واحد البروغرام. الانستركسيون اللي غنشوف في هذا الفيديو هذا غادي ننطلقوا من هذا المثال اللي قدامنا دابا. نفترض عندنا واحد لا بيرسون قدامنا ما كتعرفش تحسب لا ديفيزيون، مثلا ما كتعرفش تحسب لا ديفيزيون ديال 12 سور 4. الوغ اشنو غادي دير هاد لا بيرسون؟ غادي تستعمل لورديناتور. دونك بالضبط غادي تستعمل واحد البروغرام اللي هو قاد انطلاقا من واحد الالغوريثم اللي كيحسب لنا لا ديفيزيون. اول حاجه غادي دير هاد لا بيرسون غادي تدخل العدد الاول، من بعد غادي تدخل العدد الثاني اللي غادي يكون في المقام، ومن بعد البروغرام غادي يحسب ليها لو ريزولتا اللي هي في هاد الحاله 3. الا حاولنا نشوفوا هاد الالغوريثم هذا غادي نلقاوه مكتوب بهذه الطريقه هذه. اول حاجه كدار كما في جميع لي زالغوريثم هو لا ديكلاراسيون. في هذه الحاله عندنا جوج ديال لي فاريابل ا و بي، من بعد كنطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لنا الفاريابل ا، من بعد كنطلبوا منه يدخل الفاريابل بي، وكنريكوبيريو لي فالور ديال هاد دو فاريابل باستعمال لير، اي ابري كندوزو اكزيكوتيو اخر انستركسيون اللي كتخلينا نحسبوا لو ريزولتا. نفترض ان هاد لا بيرسون باغا تحسب واحد العمليه اخرى اللي هي 12 سور 0. بطبيعه الحال غتدخل لي دو فالور ديال لي دو فاريابل، من بعد اشنو غادي يطرا فاش غدير اونطري؟ غادي يخرج لها ايرور. الوغ البروبليم اللي اصلا كاين هنايا هو ان لي انستركسيون اللي درنا في هذا الالغوريثم كيتيكزيكوتاو كاملين من اول انستركسيون حتى لاخر انستركسيون. الفرق الوحيد هو الترتيب ديالهم، يعني ان اول حاجه كتيكزيكوتا هي اننا كنافيشيو الميساج وكنريكوبيريو لي فالور، ومن بعد في الاخر كنيكزيكوتيو لانستركسيون كتحسب لنا لو ريزولتا. وما خديناش في الاعتبار اننا ما يمكنش نيكزيكوتيو اخر انستركسيون اللي هي لو ريزولتا اي ا سور بي في الحاله ديال ان بي كيساوي 0. باش نحلوا هذا المشكل خصنا نستعملوا واحد النوع جديد ديال ليزانستركسيون اللي كيتسموا ليزانستركسيون كونديسيونيل. قبل ما ندوز ليزانستركسيون كونديسيونيل غنذكر ان ليزانستركسيون سيكونسيال هما ديزانستركسيون اللي كيتيكزيكوتاو كاملين لون ابري لوتر، فقط لورديناتور كيحترم الترتيب ديالهم، بحال مثلا الالغوريثم اللي شفنا دابا ولي زالغوريثم اللي كنا كنشوفوا في لي فيديو اللي دازو. الوغ في هذا الفيديو باش نحلوا المشكل ديال اللي كنا شفنا قبل ديال لوتيليزاتور اللي باغا تحسب 12 على 0، خصنا نستعملوا لي زانستركسيون او لي ستركتور كونديسيونيل. هاد ستركتور التعريف ديالهم انهم دي ستركتور كيتيكزيكوتاو سولون لي ريبونس دي كونديسيون، يعني الا كان واحد الكونديسيون صحيح كيتيكزيكوتا لانستركسيون، ما كانش صحيح ما كتيكزيكوتاش ديك لانستركسيون. كاين بزاف د انواع ديال لي ستركتور كونديسيونيل. في هاد لا فيديو غنشوفوا الستركتور الاولى اللي هي ستركتور كونديسيونيل سامبل اللي فيها ان سول شوا. الوغ السانتاكس ديالها هي هادي، كنديروا سي واحد لا كونديسيون صحيح كان اكزيكوتي ديك لانستركسيون، اي ابري في الاخر كندير فانسي. هنا هادوك لي انستركسيون كيتيكزيكوتاو في واحد الحاله هو الا كان الكونديسيون صحيح. الا كان الكونديسيون خاطئ دوك لي انستركسيون كيتانيورا او لا البروغرام كيتجاهلهم وكيدوز لي انستركسيون اللي غادي يجيو من بعد فانسي. الوغ هاد ستركتور كونديسيونيل هما ضروريين في بزاف ديال الحالات. غادي دابا نرجعوا للالغوريثم ديالنا ديال لا ديفيزيون اللي كنا شفنا قبل. كما قلنا ان عندنا لا ديكلاراسيون ديال دو فاريابل، من بعد عندنا اكريغ لير باش ريكوبيريو لي فالور ديال ا و بي. هنا باش نيفيتيو داك المشكل ديال بي كيساوي 0 اشنو غادي نديروا؟ غادي نزيدوا لانستركسيون ديال سي. الوغ هنا سي شنو هو لا كونديسيون اللي غنديروا؟ بي ديفيرون دو 0، يعني اذا كانت لا فالور ديال بي كتخالف 0. هنا هاد لوبيراتور راه كنا شفنا ديجا هاد لوبيراتور كيفيريفي واش بي يخالف صفر ولا لا. دونك الا كان بي كيخالف 0 غادي نيكزيكوتي هاد لانستركسيون، سينو ما غاديش تيكزيكوتي هاد لانستركسيون. دونك الا رجعنا للالغوريثم ديالنا فاش لوتيليزاتور كيدخل دو فالور اللي هما مثلا هنا في هاد الحاله 12 و 4 و4 هنا في هاد الحاله كتخالف 0، لو ريزولتا غادي تحسب ليه 3. مي الا لوتيليزاتور دخل 12 و 0 ما غاديش تحسب لو ريزولتا، داك لا لين اللي فيه لو ريزولتا كي انيوري او لا كيتجاهلوا الالغوريثم. دابا باش نفهموا اكثر غندوزو لواحد ليكزارسيس اخر اللي في هذا ليكزارسيس غادي نحاولوا نكتبوا واحد الالغوريثم اللي كيحسب لنا الماكسيموم ديال دو نومبر ريال سيزي بار لوتيليزاتور. مثلا هنا عندنا لوتيليزاتور فاش يدخل لا فالور ديال الفاريابل ا ويدخل لا فالور ديال الفاريابل بي، الالغوريثم غادي يحسب ليه او لا غادي افيشي ليه الماكس او لا شكون هو الفاريابل اللي كبير. مثلا الى لوتيليزاتور دخل 6 وناقص 2 البروغرام خصو يافيشي لك اللي كبير هنا في هذه الحاله هو 6. الى لوتيليزاتور دخل 14 مثلا 19 الالغوريثم خصو يافيشي لك اكبر عدد هنا في هذه الحاله هو 19. دابا غادي نشوفوا لا سوليوشن
ممكن تديروا واحد البوز للفيديو وتحاولوا تقادوا الالغوريثم ديالكم، من بعد ديروا واحد المقارنه مع الالغوريثم اللي غادي نشوفوا دابا. اول حاجه غنديروا كنكتبوا الغوريثم، في هذه الحاله غنسموه ماكسيموم، من بعد غنديروا لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل دابري داكشي اللي شفنا دابا. كاين عندنا جوج ديال لي زونطري اللي هما ا و بي، وعندنا واحد الريزولتا اللي هي ماكس. الوغ غادي يكونوا عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما ا بي و ماكس. في هذه الحاله ريال، علاش؟ حيت في لينونسي او في ليكزارسيس مكتوبه ان لي دو فاريابل خصهم يكونوا دو تيب ريال. من بعد غندير ديبي و فان، وغادي نطلب من لوتيليزاتور يدخل لي فالور ديال ا و بي بهذه الطريقه. ممكن تكتبوا ليه اوسي دخل لنا لا فالور ديال ا وريكوبيري لا فالور دو ا، عاد ندوزو لا فالور دو بي وريكوبيرو لا فالور دو بي. هنا في هذه الحاله جمعناهم بجوج حيت ممكن نديروا هكا في الالغوريثم. ليطاب سويفونت هي اننا كما قلنا بغينا ريكوبيريو الماكس، او لا شكون هو العدد اللي كبير في هادو. دونك كاين بزاف ديال الطرق باش نحلوا هاد ليكزارسيس. الا غادي نستعملوا لا ستركتور سي فانسي غادي نخدموا بواحد الطريقه بسيطه. اولا غادي ناخذ الماكس وغادي نافيكتي ليه ا، يعني هنا اننا كنقولوا اون سيبوز كو الماكس في هذه الحاله هو ا. من بعد كنقارنوا الماكس مع لا فالور دو بي. قلنا الماكس هو لا فالور دو ا، اولا بتعبير اخر ا اصغر من بي. شنو غادي نديروا؟ غادي نمشيو للماكس وغادي نعاودو نبدلوا لي لا فالور ديالو، وفي هذه الحاله غادي نعطيو لا فالور ديالو هي غتكون لا فالور ديالو هي بي، وغادي نسدو فانسي. نعاود نشرح قبل ما نبدا سي اون سيبوز، يعني كنعتبروا ان الماكس هو ا. من بعد كنشدو ديك لا فالور دو ا وكنقارنوها مع بي. الا كانت هاد لا كومباريزون صحيحه بمعنى ان لا فالور ديال بي فريمون اكبر من الماكس، كندخل وكان اكزيكوتي هاد لانستركسيون اللي هي الماكس، كنعاود نبدل لا فالور ديالو كندير فيها القيمه ديال بي. في الاخير شنو غادي ندير؟ غادي نافيشي فقط لا فالور ديال الماكس. غنقول ان لو ماكسيموم ايغال ا ماكس. هنا باش تفهموا اكثر غادي ناخذ جوج ديال لي كا. الكا الاول هو ان العدد ا كيساوي 1 و بي كيساوي 3. غادي نجي الماكس في الاول هو خاوي، وغادي نعطيه القيمه ديال ا اللي هي 1. من بعد غادي نشوف القارن ماكس مع بي. قلنا ان لا فالور ديال بي هي 3 وبالتالي 3 اكبر من 1، وبالتالي ماكس غادي نعاود نبدل لي لا فالور ديالو، ما غاديش تبقى 1 اللي هي لا فالور دو ا، غتولي هي 3 اللي هي لا فالور دو بي. وفي الاخير غادي نافيشي الماكس، وبطبيعه الحال الماكس هنا في هذه الحاله غادي تكون لا فالور ديالو هي 3. هنا نفترض ان عندنا لا فالور ديال ا هي 10 ولا فالور ديال بي هي 5. غادي نجي للماكس وغادي نعطي لا فالور دو ا، بطبيعه الحال غادي تكون لا فالور ديال الماكس في الحاله هي 10. من بعد غادي نجي وغادي نشوف واش 10 صغر من بي، واش 10 صغر من 5. هنا لا كومباريزون ماشي صحيحه، يعني لا كومباريزون فوس خاطئه، وبالتالي ديك لا لين ديال ماكس غوسوا بي ما غاديش يتيكزيكوتا، يعني لورديناتور غادي يتجاهلو، غادي يدوز ديريكتومون لي انستركسيون اللي كاينين مورا فانسي. وهنا غادي يقول لو ماكسيموم ايغال ماكس، وبطبيعه الحال ماكس لا فالور اللي قلنا هي فيه هي لا فالور دو ا، وغادي افيشينا كل ماكس في الحاله هو 10.